إلى أدرارك مستقيم وعلى آله أقرب المدى الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا إلى أدرارك مستقيم وعلى آله أقرب المدى الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا إلى أدرارك مستقيم وعلى آله أقرب المدى الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا هادي إلى
صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الذين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا